على الوقت كان الطقس بارد والماكلة موجودة وسجر أخضر طول شوي، ولا كان الطقس معناه جفاف وقل يعني مش لاقي ماكلة اللي تغذية سمحة، هو يعني تغب نهار نهارين وترد لهاك البيرة ذاك، تبقى يعني في نفس الطبقة حتى لين يموت الصيف. بعد 3 شهور كان صبت مطر في أول الخريف، تمشي معناها ما عادش ترد لهاك المعاطين هذيك الأبيار، وإذا كان ما صبتش مطر تبقى يطول شوي معناها وأنا ما يطول الليل يقصر النهار، تبقى يعني تمشي على قياس الوقت قد ما تبرد الدنيا حتى لين يدخل لها الشتي. هو أنا كان أعطاها ربي المطر يعني في الخريف تبقى حتى غاب الخريف كل ما 3 شهور ما مش مشكلة، بقينا إذا كان يعني شتى شتي ونزل الصقع والأول بر به ما عاد ساعتها إلا الحماضة، زمها ديما شبعانة وديما دافية. حق فترة الشتي خاصة التركيز على 40 ليلة بتاعت وسط الشتي من الليالي السود والليالي البيض، أما بالنسبة لنا إحنا يعني الغالب منها الألوان هذوما الموجودين يعني الأبيض قليل شوي يعني تلقى 10% ولا 5% معناها بالبيض والشقر، بقية الأخرى كلها يعني تلقاها حمر وزروق وصفر. أنا ماشي تابع السلالة يعني تابع الأصل يعني، فهمتني كيف تجمل ساعات يعني أحجل مثل سيقنا من الولاد بيض وأما بيضة يجيب لي بيض، كيف تجمل الأزرق يعني ولا جمل الأحمر وأما حمراء يجيب نفس الأمة وجدة ولأبيه الأولين كما يرحمه يعني السلايل تجبد يعني. الحليب في الحقيقة هي الخوار هي اللي حليبها عنده يعني نوعية من الهشة ياسر. الخوار شنو معناتها؟ الخوار هذه تلقاه جلدها رطب البر نتاعها رطب مشكلة أخرى حرشة، يعني تلقاها الحليب نتاعها مش قوية كيف ما الحمرة وكيف ما الزرقاء الحرشة هذوكم يعني حليب نقبايا ياسر، فهمتني؟ عادي يجيبوا مثال يقول له لا رقبن البيضة بين معنا هاك البيض يعني يبان معنا بالبعد وقت اللي يولي مولاها مشتافة حبة جي يعني لا رقبن البيضة بين، يقول لو لا لعبن معنا شاشو لعبو الزرق اشطن، ويقول لو لا حفلن معنا كيف يديروا الخيوط عليها وشمال معنا شمال الناقة كيف شملها حلباها، يعني يقول لو لا حفلن في الحفال مثال البدنية الشقر زين معنا شقر يعني يعطوا لا جو بيض لا جو يعني شقر يعني يعطوا شبه للغزال معناها ريمي معناها نقول احنا ريمي لا حفلن الشقر زن ولا حلبن يقول له الحمره بن معناها يعني الحليب الحمر هذا يعني الحرشه والحمرة حليبها قوي معناها. هذا المثال اللي جايبينه والمثال يعني الصحيح، فهمتني؟ مثال صحيح وسمح، وعلى العموم كلها سمحه معناها كل حال ما فيهاش ما هي.